أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة. ولا جناح عليكم فيما عرضتم सही से पढ़ो ना। فيما عرضتم به من خطبة. فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم إخفاء. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى ولا تعزموا عقدة النكاح حتى حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم. يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. واعلموا أن الله غفور حليم. चलो आज का सबक